حبيباتي، واش راكم؟ Ça va؟ Je suis désolée، اليوم ما بنتش parce que راني في البحر نهار complet وانا نعوم، برت قلبي. الله الله، مازالني في وهران، راني في العيون. Donc توحشتكم بزاف. تبعوا les stories تاوعي البنات. البارح اللي سقساوني على حواجبي واش راني ندير لهم وما فهمتكمش bien، alors اليوم راح نفهمكم. تبعوا les stories تاعي. Bon البنات، انا اليوم جبت لكم واحد ال produit بزاف بزاف شباب، راني نستعملو انايا. شوفوا كيفاش حواجبي شابين. على بالي بلي بزاف بنات، انا وحده منهم، ما نعرفش نطراسي حواجبي وما نلقاش. كاين بزاف بنات ما يلقطوش mais يحبوا حواجبهم يكونوا شابين. Par exemple راه جاي العراس، تخرجي، عندك خرجه تمتم، عندك اي حاجه، ديري هاد ال produit تاعنا، بزاف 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 شباب. شوفوا حواجبي انا كيفاش راهم، طراسيتهم على حسابه. من انا ال crayon هذاك ما نعرفش حتى كيف نرسم هنا، نولي نعجب، هذه كاع نخسرها البنات. Mais دوكا الحمد لله وراني نبان كي الفوقيه. ما نطولش عليكم انايا، دوك نوريكم ال produit تاعنا اللي جبناه اليوم وان شاء الله يعجبكم، وعلى بالي راح يعجبكم، على بالي بلي تشرو كامل منه parce que صح مليح وصح تولي poupée هايله، تحس بك شو درتي tatou هو هكذا وهو غير هذا ال produit. حبيباتي، voilà ال produit تاعنا هاوليك. Bon هذا ماهوش تاع الجزائر، باش نقول لكم تبلاصو في حواجبكم ما يطيرش حتى تحكي bien، تغسلي bien وجهك، يعني تقدري تعومي به. شوفوا انا راني في la plage واني رفداتو معايا، نقدر نعوم ونعاود نطراسي حواجبي facilement. شوفوا حبيباتي، فيهم هاد les brosses هادو باش تمشطوا bien حواجبكم. وهذه عميراتي دوك نفتحها قدامكم. هذه تيسيني نتيا تخيري حواجبك، est-ce que خشان، est-ce que رقاق، كيما حبيتي نتيا. Donc انا راح نسيي في اختي parce que شفتوني déjà انا راني دايره، دوك نسيي فيها وتشوفوا كيفاش كانت وكيفاش راح تولي. Donc حبيباتي، كيما راكم تشوفوا، شوفوا كاين بزاف les modèles، يعني كل وحده وحواجبها، كاين اللي رقاق، كاين اللي خشان. Bon انا خيرت لها هذه parce que طراسيتهم لقيتهم على حسب حواجبها. Voilà، شوفوا حبيباتي، انا ما حبيتش نكثر لها، درت لها برك à peu près. شوفوا كيفاش ولا حاجبها في ال simple simple naturel. Donc نتيا تحبي تكثري ولا تحبيه تخليها هكا simple، دبري راسك. دوك كل وحده وحواجبها، كاين اللي ما عندهاش كامل، هذه ما راهيش ملقطه ما تبانش فيها مليح، mais كاين اللي ما عندهاش كامل كي تطراسيهم يجوا سوا سوا على حسب وجهها ويجوا بزاف بزاف شابين. شوفوا شحال شابه هايلة في ال simple. Bon ميراتي، عجبك وحبيتي تشري منه، voilà هذا راهو يدير 220 الف، code promo ديالي، برا تلقاوه 350. Bon اذا شريتو من عندهم واحد كيما هذا راح يزيدوا لكم واحد خوه gratuit من عندهم، فهمتوا؟ يعني يولي لكم زوج ب 220 الف. Voilà بصحتكم، راني طاقيت لكم la page، نحبكم نموت عليكم.